السلام، جينا نديرو la poterie. فاش فكراتكم؟ من تنقول لكم فاش فكراتكم، كنقصد بها الامهات اللي كانت عندهم هاد اللعبة موسميه، except ما كنتوش كتخلصوا عليها وكانت free، وكانوا امهاتنا مبدعات في هاد اللعبة. Alors هادشي اللي كتشوفوه غير تصوير. Par contre je recommande pas البلاصة اللي درنا فيها la poterie، ما نقول سميتها، هاد البلاصة معروفه. كتدخل دغيا دغيا 10 minutes كيصوروك داك اللقطات اللي كتقدر تحطهم في انستغرام، vidéo، les photos، ولكن من بعد صافي كيسولوك واش غادي تاخذها لا، في الاخر تيلوحوا هذاك la poterie. لا، la poterie c'est pas ça. في تركيا خاصكم تشوفوا البلاصة ديال la poterie كي دايرة بعدا قبل ما تبداو تقادوه، كيشرحوا لكم شنو هو la poterie، كيف منين تصنعات، الانسان لاش تستخدمها، est-ce que ça peut nous être utile ou pas. En général la poterie هو تيكون عندك contact مع التراب وكتحيد ليك الطاقة السلبية و tu te détends. مهم دوزنا نهار زوين لاننا كنا مجموعين.